مع احترامي لنشامى الأردن ومع احترامي لشيفات الأردن، شيف تلو الآخر، بس معلم الشيف حسين فياض فرجانا نظرية إنه المنسف ما بس أهل الأردن. معلم الشيف حسين سوالكن حتة دين منسف أسطوري، مهندس ديكور يا جماعة، الزلمة مهندس ديكور. فيديو عبارة عن دقيقة رح ياخدك لعالم تاني على الآخر، شاهد وشوف وادعي لي. Let's make منسف. Let's make يا كبير، ولك let's make. شوف معلم الهندسة مبلشة من أولتها. والله العظيم انك يا شيف حسين تعبنا يا اخي بجمال فيديوهاتك وادائك، والواحد بيشتهي يدوق شيء من تحت ايدك يا اخي. الله عليك، هذا اللبن اللي دوبه او سلق اللحمة فيه معلم. شوف هلا جاب لك الصنوبر، اللوز، مكسرات يا معلم، عاطيها حقها للطبخة على الاخر. شوف لي الرز كيف طالع، كل حبة واختها، رز نثري منثور نثر معلم. شوف اللوحة الفنية اللي حتصير، شوف هندسة الديكور، شوف يا معلم، شوف حرام تنتزع وحدا ياكل منها هاي. الله الله الله، بس وحدة، بس وحدة من هدول اللي على الوش بدي. الله عليك يا شيخ.